الحلو؟ أنا ما أشوف. ايه معك حق، مشان صوتك مزبوط. وسام ورود مو مثل غيرك، ما في داعي تضايقها. أهلا وسهلا، عن إذنكم. بس أنا ما قلت لك تروحي. وسام أعتذر منك أستاذ، خلصت وصلت وصار لازم أروح. الله معك الله معك. ليش هي شو شغلتها هون؟ مو جاي مشان تبسطنا؟ يا أخي اللي عرفته إنه هي المخلوقة بتغني وبس، فما في داعي تحاول معها بقى. صحتك. صحتك. روي. أخي مختار، لا تزعل مني. أنا هلأ فهمت سبب عداوة الجامعة لك. تاريخ ما فيك تقعد عائل يا رجل. مو الكل أخي فرج، مو الكل. دايما بتلاقي ناس شريفين وناس نار. يعني مثلا عندك عميد الكلية زلمة كثير ظريف، ما بيشرب قهوة الصبح إلا ما نروح لعنده ونشربها سوا. والله أيامك يا عمي أيامك. مدعوم أخي مدعوم. أخ مختار، معقول أنت معقول اللي عندك كل الدعم من لسان أخوك وحبيبك ساعدوه؟ خير بشو نسيتها؟ لك شلون بشو بنادر عميد صاحبك؟ لك ايه مشان ابن اخي بركي بعد فينا بالعسكريه، شو راح يخسر يعني؟ كلها خدمه على ورق. الله يوفقك. لك يا ابو سعود، هذا عميد مو بنجوم، هذا عميد يعني استاذ بالكليه. اوه هذا شغلتنا بعيده. يعني هذا بضله عميد ما بيترفع؟ اذا بدك اياه يترفع بيترفع. والله شايف زين عندك مشان نخر. انت مش صوت مدينة؟ ايوه ده يا رجاله العب اناطيلها ليه؟ إنه وينك لهلا بدي أفهم. شو بدك هلا؟ شو شباب؟ فاتوا كم نسخة نوصي؟ هلا نحن مع دانا 8 بدنا نستلم زيادة اليوم 10. إيه أوكي؟ شو بدك بزيادة؟ إيه ما بتعرف شو بصير معنا. لازم يكون عندك يعني زين؟ إيه زين. حلو أوكي عم بحكي إنجليزي، عم أتكلم إنجليزي. بس دخيل عينك، اوعك تصفقوا صوروا بدون ما ولا يهمك يا غالي، غيب لك ربع ساعة بترجع بتلاقي التصوير جاي. على راسي. سلام يا شباب. الله معك. يلا شباب خلونا نستنى بالحديقة لبين ما يلا شرب. تفضلوا. ايوه بوصل لك على 10. يا رغدة خلص هلكت ما بقى فيني. خلاص شو بدك؟ هلا اول فترة بتتعبي بعدين شوي شوي بتتعودي. صار لي شهر وما كنت اتعود. نفسي عم بضيق. طبعا حبيبتي هذا من السهر والارجيلة. تفضلي. شوفي يا الحلاوة عم يطلع فيكي ها؟ يعني ما صار الا ولبستي رسمي؟ لاني بعرف طبيعه هيك اجتماعات، العفويه بهيك اماكن ما بتنفع. يعني الاناقه والبرستيج بيخليهم يحسنوا معاملته مع الاولاد؟ ايوه عليك نور، عشان هيك رح اخذ السياره وبرجع قبل ما تطلع. اوكي محسوبك الطحن. يقطعك يا
خالته. العميم على عمام ومرقم يا طير الحمام. على عميم على عمام ومرقم يا طير الحمام. عندي مسكة تضرب انت والمسكة لعيله الحلة. هي طلعتيني سافل قدام المشاهدين. سلو ما بدها رسميات خيو، خلص انت اعزموا عني وانا اهو. طيب خلص انا بحكي معه بعزمه. خلص ماشي، يلا باي الى اللقاء. باي. ايوه انت شو صار معك هلا؟ وافقت على السعر ولا لسه؟ لا هيك ما كرمتنا بنوب ما كرمتنا. لك شلون ما كرمتك يا زلمه؟ والله هذا الصار ما بتلاقيه ولا بمشتل ثاني. بعدين هاي البضاعة ما بتلاقيها كمان إذا بتدور بالشام كلياتها. يا أستاذ أعطيني راسك شوي، أولاد السوق بيقولوا إذا بدك الزبون يرجع خذ وعطي. خيي بضاعة ظريفة هي ترجعك لعندي. استغفر الله العلي العظيم يا زلمة، نقب راسي نقب. هلق بدك تحمل ما بدك تحمل هل عنك. تعال نحمل بجهاد، بقى أنتوا صاحبنا مو رايق اليوم ما بدنا نزعله. يا زلمة من الأول خلصنا بقى. والله بيعوض. حمل. ورانا يا زلمة الساعة على هي وهي السعر وهي هذا. تسلمي لي. هلا صحيح المدرسة جديدة بس قدرتوا توازنوا بين الترفيه والتعليم وهذا بفضل إدارتك. صراحة نحن عندنا المدارس الخاصة كثير أمورها منضبطة لأنه المدير مسؤول عليها بكل شيء. أما المدارس الثانية وضعها بيكون مختلف، أحيانا بيكون الأستاذ مداوم أكثر من المدير. مزبوط حكيك، بس الواحد منا لازم يشوف مدار استخدام معيار الجودة وغياب الرقابة العليا، صح؟ شو كم كالوري صرفتي اليوم؟ كثير. هذا موبايل. كل ما جبنا موبايل بدكم تجيبوا مثله، شو هالبيت هذا؟ بابا اجا وراح. شفت؟ سأل عني شيء؟ لا. اوف شو رجعت بهالسرعة؟ يا جماعة تعالوا شوفوا هالشوكة. شوفي فرجيني. ليكي الوقاحة ليكي، يعني ما بكفي عاملة إشارة بالقلم الأخضر ولا وخاتمة على الورقة برجاء حار وبزعبرة. بس بركي مو بقصة حرام والله. انتوا لسه بدكم تصبوا متى وتقعدوا تفتحوا لي سيار؟ اتصلوا برئيسة القسم وحطوها بالصورة، لك هي مسؤولية مو لعبة. وعلى أساس رح تخرب البصرة؟ حتى لو كان نحن بنعمل اللي علينا، ولا انتوا نسيانين الرقابة الداخلية؟ الرقابة صايرة بس لألنا. الدكاترة بيخربوها وبيقعدوا على تلتك. بس والله مو كل الدكاترة هيك، بعدين اللي عم بيخالف فورا عم يحولوه على مجلس التأديب، بس عم بيحولوا على مجلس التأديب المؤدب، يعني هو صاير للمؤامرات الكيدية وتشويه السمعة. الو زين عندكم؟ ايه زينة؟ لأنه يا حبيبتي إذا بيصلوا خبر بموضوع الشكوى بيجمدوها بأرضها. أنا صار لي عمر بالرقابة والتفتيش وبعرف شو بيصير تماما من وراء الكواليس. لك يا أخي طالب الماجستير أو الدكتوراه يعني مجرد وافقوا له على المناقشة مشي حاله، فهذا اللي عم يصير بالمناقشة كلياته مسرحية وفرض عضلات. دكتور بس درجتها كمان مميزة، يعني أعلى درجة بين الوراق. طب أنت أعطيني اسمها ورقم قاعتها وأنا برد لها خبر. أمان الطير قاعة 6. أمان الطير قاعة 6. معناها ما ننزل المادة اليوم؟ أكيد لا، بدنا نستنى كمان لحتى نسلسل الدوسير. ديري بالك، يعني ما بدناش نسهر بهذا الموضوع لا يطلع الخبر لبرا، فهمتي علي؟ فهمت دكتور فهمت. ما قلت لك؟ هيك ما بيصير حال. طيب لقينا طريقة معلم؟
ما بقدر يا سائد، ما بقدر. ليش معلم؟ ولك ما بقدر خالف القانون وافرض على دكتور بالجامعة يسجل محاضراته ويبيعها بالمكتبات، ما بقدر. عكلن سليمان وانت بتعرفه راسه تنح، جربناه السنة الماضية وجيناه بالرواق وما مشي الحال. يعني والله اللي ما بيمشي حاله بالرواق في طرق تانية بديلة، ولا بدي اعلمك يا دكتور سائد. هيك وليك دكتور عصام ما يلخط، سكر بعدين بحكيك. يلا باي. يا عصام الحمد لله على السلامة. يسلمك. إذا على المتعهد بدلناه مش الحال، وحطينا خطة بديلة للامتحانات الجاية. طيب بتلحق هاي الخطة قبل الامتحان؟ طبعا بتلحق، وإذا خلصت قبل الامتحانات في عنا خطة بديلة. مضمونة هي الخطة؟ مضمونة معلم، وكل سوء وعلى إيدك ونحن بأمرك يا كبير. And believe me, there are some people in this world who have changed this world that are on the spectrum. We don't really talk about them, I'm not mentioning any names, but there are a lot of people who are on the spectrum who are brilliant. And so I think that we need to just learn how to teach these children. Did you do the same kinds of therapy that Jenny talks about in her book? Of the food, the food, I got them tested in قلت لك مع الدكتور سائد بركي حطوك معيد بكلية الصيدلة. ومين قال لك انه انا بدي اشتغل بالجامعة من اساسها؟ طبعا لا، بدك تضل طول النهار قاعد عم تتفرج على النسوان بالتلفزيون. هدول النسوان اللي معاجبينك عاملين برنامج عم طلعوا ملايين الدولارات. شو ده هاي؟ ابوكي طلع عنصري. شو شايفك رايق الايام؟ ما في شي مشاكل بالجامعة وهيك قصص؟ لا ما بتخلق. لو ورقة لطالبة حط عليها إشارة واضحة أو أخذ عليها علامة عالية. ايه شو عملوا معه؟ كمان سؤال take this. ليش لحقت ترتاح من سفرتك والشغل لترجع تطلع؟ لا، السفريات تبعنا المهمات خارج القطر كلها سفريات مريحة. سافري بالفيرست كلاس، بيستقبلوكي ناس ووفود وبرامج وترفيه. دخليك وقت اللي عم روح السهرة عم تدعي لي ولا عم تدعي علي؟ لأنه كرتي نايم الأيام ولك يا صبوحة. بس كرتك نايم؟ ومن امتى بتشوفني ولي؟ ايه بيقولوا دعوتين مستجابات، دعوة ولي ودعوة ابليس. تضرب انت وهالملافظ، بس مو الحق عليك، حق على الحب اللي عايشة معك. هلا معقول هالايدين الحلوين عم يجلوا؟ ليش ام مسلم وينها؟ وسوهان وينها؟ سوهان ام مسلم. ام مسلم راحت على بيتها، وسوهان عم تنظف الحمامات. شو لوين يا مهون؟ رايح جيب ام مسلم، قال زعلانه وبدها اجرتها. ايه، وقديش إلها معنا ام مسلم؟ مو كتار، يعني 20,000. يا ظالم، 20,000 ام مسلم هي اجرتها ل4 شهور، انت بتصرفهم بليله واحده؟ هلا حطي حالك محلي يا امي، نحن مين قلنا غيرك؟ يلا حاضر، بس لخلص الجليان. يسأل علينا. احنا المساومه والمفاصله بنروح شعبنا، تعودوا اذا ما ساوى مفاصل معناتها ما اشتغل. بس على كل حال عم بجي على الجامعه وعم شوف والفرجه ببلاش. حبيبي هدول عالم متعودين على الهدايا والبنص. لا على سلامتك يا معلم، نورت والله نورت. اياك الله يحرمنا هالطله. ها هلا السهره حلوت. الف الحمد لله على السلامه يا كبير. خلي لي اياك يا دكتور.
بس ما طولت ما مو على اساس بدكم تبقوا 3 ايام معلم؟ هيك على اساس قال شو بيقولوا لك هدول الناس اصحاب بعد نظر واستراتيجيه، الله وكيلك وحياة النعمه ومين طعمني اياها، كل واحد منهم فرتوكه صغيره هالقد بتطير له عقله. ايه معلم هات لنشوف، احكي لنا هيك عن كواليس اجتماعات الجامعات الدوليه. ها يا سيدي، اول شيء مدراء الجامعات كلهم تخانقوا. على شو تخانقوا؟ على السويتات، هذا بده سويت اطلالته على البحر، وهذا ما بيقبل سويته يكون له اطلالي على الكراسي، الله وكيلك مسخره وحياة الله مسخره. اعطينا الورق، وين الورق؟ بلكي الأستاذ مروة بيكون عند شايفني. نجرب ما بنخسر شيء. مساء الخير يا حلو، شو عم تعملي هلا؟ ولا شيء، قاعدة. أبو حسام راح على سهرته مثل العادة. معقولة أنت كيف صابرة عليه؟ كل يوم سهر سهر. دخيلك، كانت أمه تقول مثل شعبي، فلان مثل الدواء الأحمر، لا بيضر ولا بينفع. دخيلك شو ظريفة حماتك. محمد تصيبه وتصيبه. أنا ما قلت لك إنها غضبانة عليه؟ ومو بس هيك، لما مات أبوه ما حضر العزاء. عن جد؟ لا، هي قصة طويلة، ببقى بحكي لك لما تشوفي. طيب يلا باي، ناطرتك. اللي تصرفت وصار. على كل انت بكره خبر الدكتور المنبه وجس نبضه، بلكي البنت وراها حدا. وبعدين معلم؟ شو بعدين؟ اللي وراها بده يتصل وبنتعرف على وجوه جديدة، ومثل ما بتعرف حضرتك الجنة بلا ناس ما بتندمش. يا عيني عليك. زدت زدت بأمرك. يا فعلا هي ضربة معلم. لك عم سعد، لك السفر بنشط. اي والله. ها هي الدكتور ما شرف. شو معلم؟ تعالوا على طاولة العنان. كلنا شافنا وصلنا شوي. لا معقولة ما بيعملها. بلا بيعملها، ما بتعرفوا قدي ابن حرام. يا سيدي والله كنت دخيلها شرف محلين. الطاولة مو مريحة كثير، بعدين الصالة باردة ما هيك؟ حابب نغيركم طاولة. طيب هلا شكرا. شو دكتور سليمان؟ أخي خلينا نحكي برا. ايوه. حبوا الدينار. يلا. جد تمام. حطه من ايدك. كمان دينار؟ شفت دكتور سايد؟ ما تقدرك. والله معك حق. كلامك طابو انت معلم. لك لئيم الرجل لئيم. تريك اذا رايحين تريك اخي هاي المفتاح. يا زلمه صار لي ساعه عم دور على صفي. اخي ابشع شغله انك تيجي تقعد تروق بقرنه تقوم تلاقي حدا يعكر لك مزاجك. شفنا الشباب جوا طلعوا هون بيطبخوا قرارات الجامعه وهن عم يلعبوا شده. والله يا اساتذه اللي بيجيب سيره الجن بيشوفهم بالمنام. فكرني نايمة. أنا مو قلت لك ما تحط
ايدك علي. الصباح والله هيك انت عم تصعبي علي. يعني انا كمان بني ادم وبحس. بتحس؟ ضحكتني. عجلو خزي الشيطان لا تخليني اعصب. بقوم نام بالصالون. ها طيب مو انت اللي قلتي انه خلي علاقتنا تكون طبيعيه قدام الاولاد؟ مو هيك قلتي انت؟ لكن عود عاقل. أنا إذا في قالت رأي. شكرا. هلا نابغ وين مسافر؟ نابغ بالصين. عندهم توقيع اتفاقية تعاون بين وزارات الدولتين. شو نوصي لك اياها على فطر من هنيك؟ هلا برايكم انتم رح يصير في سوق هون الفطر ولا عبس؟ رح نضل معتمدين على السوق الصيني؟ لا اطمن رح تلاقي سوق، لانه الفطر التازه مطلوب اكثر من الفطر المعلب. مزبوط. بعدين انا ما رح اتركك لتامن جوده المونتاج، والتسويق بيجي يعني نتيجه طبيعيه لجوده المونتاج. مزبوط ولا لا؟ بعدين نحن رح نشيع خبر مزرعتك من هلا. ايه. والدكتور نابغ عمه صاحب سلسله مطاعم فظيعه، زلمه ما بيقصر، بس الله يعيننا بكره رح نفطر فطر ونتغدى فطر ونتعشى. لك حبيبي هو يظبط مشروع وراح بخليك تنبق فطر ولا يهمك. أنسة مين قال أنسة؟ أنا أنت حبيب قلبي، إيش بدك؟ هذا الشيء. خذ. خالته أنا أعطيتك 25 ما رجعتي لي. لا رجعتن، روح شوفي وين ضيعتيهن. أنا ما ضيعتهم، أنت ما رجعتي لي. شوفوا الوقحة شوف، أنا بفرجيكي قليلة الأدب لأنتك. يلا من مش الليل، يلا روح دوري عليه، روحي. ولك روحي. رجعتيني أختي. Good morning. Good morning. مو على بينا شوفي صباح شب الحلاوة عم بيطلع فيكي. اسمحي لنا بهالواحد ولو قال هو خجل اللي طلع فيكي فطلع فيني. يا حرام، على اساس يعني مغمض هو. مغمض ولا مفتح؟ يمكن بين البينين. يلا بسمح لك بواحد هلا. جيبي لنا عصير، ما بس جيبي لنا عصير. تكرم عينك. متر. حبيبي انا رايحه، بدك شيء؟ لك انت شو قصتك كل ما شفتيني قاعد بالبيت بتسحبي حالك وبتطلعي؟ مو انت قاعد مشغول بتصحيح وراء الامتحانات؟ طيب خلص انتظري شوي، خلينا نستنى الاولاد وبعدين نطلع سوا. كنت حابب اقول لك شو صار معي سهرة امبارح. ها اجت التاكسي، خير شو صاير معك؟ ما في شيء حبيبتي، ما في شيء، بس انا يمكن تعودت انه اقدم تقرير كل ما اجي على البيت. هلا هذا اللي طلع معك تقرير؟ لا تروحي صرعنا الزلمه. يلا بس ترجعي نحكي، او انا رح مرق لك الاولاد وانا رايح عند رجل. طيب يا روحي، دير بالك على حالك. يلا باي. باي.
شوي، ما حاس بالمدرجات عم يترقوا رجلينا من البرد. معناتها هذا عم يفوت المازوت. خلص يا عمي لا تهوى الهم، روح انت شغلتك محلولة، اتكل على الله. معقول؟ يعني ما صاركم يومين بتعرفوا بعض، هيك كسرتوا الحواجز؟ بعدين دخلك كأنه أصغر منك؟ لا ما في بيناتنا غير 3 سنين. بعدين أنا بحب الشاب الصغير، وإذا على السرعة مرة مثلي بتشتغل بالبزنس، يعني عملية ودغري. معك حق. ايه شو مشان امبارح؟ ما كملتي لي شو في بين جوزك وأهله؟ يعني شو بده يكون في بيناتهم غير طمعه وجشعه؟ أخذ منهم شيء؟ قولي خلالهم شيء. يا حرام عنده أخ أحط له على الأخير، ضل هيك لحتى إجا سفرة على اليمن، ولهلا صار له 14 سنة بيشتغل لحتى يعيش عائلته. لك الخبيث مو باين عليه بنوم. طيب إخواته كيف برقوا له إياها؟ ليش حدا بيقدر له؟ طبعا المعلم عنده خبر. أنا من امبارح خليت أبو تامر يتولى موضوعه ويمرق له شوي شوي على أساس إنه في كتاب الضبط وإحالته للمجلس التأديبي. ايوه حلو. وما بادر باتصال مثلا يعني؟ لسه. طيب مرر له موضوع الناعم انت، خذ وأعطي معه شبهك. أمرك يا معلم. تعرف شو؟ والله العظيم أنا خايف يكون وراء البنت ظهر أخو محلوشة، مشان هيك أويانا عصوا ومطنشكم. الحمد لله اللي ما تورطنا. والله شاهد يا معلم انه لولا كانت حالتنا حاله، يشهد الله. سيدي الايام بتعلم، ياما مرق على الراس. خلينا على اتصال على كلنا. يلا الله معك. امرك يا معلم. قلتي لي بدك سنة عمو؟ ايه دكتور. طب حبيبتي ما بيمشي الحال بياخذ 3 شهور؟ يا ريت دكتور. ايه تكرم عينك، هلا بتفوتي لعند السكرتيرة وبتقدمي لي طلب، وشو بيصير معك بتخبريني اول باول. ايه؟ شكرا كثير دكتور. قاعدين؟ لا معلش الله معك. شو صار بالتسقية يا مها؟ يلا يلا جاي. تفضلوا. تسلموا ايديكي. هاتي عمك. أهلين بالمترجمة المخضرمة. يعني قريت الكتاب؟ يا ستي ما قريته، بس قريت اسمك على الغلاف. انت اساسا الادب ما بيجذبك، خليك بالجريمه والنصب والاحتيال. شو ما قلتي لي؟ ليش ما رجعتي لي؟ والله يا كرم عديلك مشغول لسه بتصحيح وراء الامتحان. الله وقت كنت صغيره شلون تنقى وربت للعصافير. لا تقولي لي ابو رمزي وصل، علمني. ضروري تلبكي، كنت انا وصلتك طريقي. ما بدي اعذبك، بدي مر على دانا. من الصبح لما فاقت حسيتها تعبانه، قلت لها لا تنزلي، بس هي اصرت تنزل. لا تقولي لي مالك فهمانه عليها. بشو؟ السهر علامة عشق، بس تشوفي وحدة سهرت يعني عشقانة. شو عم تحكي انتي؟ دانا بعدها صغيرة. صغيرة، اوكي. يلا عن اذنك ما بدي اتأخر عليها. صغيرة. الو. ايوه يعطيك العافية زينة. اهلين دكتور. شو بقيان عندك مواد لسه ما تشطبت؟
بقيان بقسم الإنجليزي مادتين، واحدة نقد محمولة والثانية مسرح الفصل الأول. طيب برأيك ما حزة للتأخير مادة النقد المحمولة هاي؟ والله ما بعرف يا دكتور، بس صار لازم نشطب المواد، هذا غير الطلاب اللي ضاجوا وضوجونا. طيب أنا رح شوف شو السبب وبتصرف. يعطيك العافية. الله معك دكتور. زينة هي آخر مادة بالجغرافيا سلمت، معناها بلشوا بس. تشرب قهوة؟ لا شكرا. مرحبا. أهلين، كيف فيني ساعدك؟ ايه شو صاير؟ بربك دانا شيك عم تحكي. ها ايش هيك عم تقولي؟ قوي صوتك، ما انا عم اسمعك، شو بصوتك؟ طب خلص ماشي انتي نامي وارتاحي وتقولي اوكي؟ يلا يا حبيبتي، باي باي. شو؟ انت من عقلك انه يعني مصدقه انه هي موزعه تجي؟ حبيبتي هي بتكون سهرانه بشي سهره من سهرات الماما وما عم تحلم فيه. وانت عم تطمن؟ انا بعرف كل العلم، بس خلينا نداريها، بلكي ابوها بيوصلنا على سليمان وبيخفف عقده شوي. عيني بس لا تنسي انه هو دكتور ونحن طلاب مو؟ ايه حبيبتي، ودانا بنت مدير الجامعه. اي بس دكتور سليمان ما عم بيخالف القانون. لك امان، انت بتعرفي الدكاتره هون بالجامعه شو بيسموه لابو حسام؟ بيسموه الاب الروحي، يعني ابو حسام هو القانون بذات نفسه. بتعرف امجد، الدنيا ظالمه، يعني مين هدول الناس لحتى يسولوا ويجولوا هيك؟ بابا الله يرحمه حكى لي عنهم العجب. يا سيدي قصصكم صايره مثل قصص ستي الله يرحمها. انا عم فكر روح على مكتبة الكلية ادرس لي شي كلمتين احسن من هاللعب الفاضي. تروح؟ لا انا بدي ضل انا وريما شوي هيك على شوي قصص نحكيها. هذا يا سيدي بابا كان مدير تحرير بالجريدة وصحفي ومحلل سياسي بنفس الوقت، وابوه كان يشتغل الصبح موظف استعلامات والمساء بياع بسطة بالحلبون. تحياتي دكتور، كيفك؟ الله يعطيك العافية. شو بدي لك دكتور، وانت عم بتصلح المادة تبعك لاحظت لي هيك شيء اسم شيء علامة يعني؟ لا بس انا اتأكد من قلك. ايوه معك حق، كله رح يتصلح. ممنونك دكتور، شكرا لك. هلا شو القصة؟ هذا ما نسأل عن شيء، معناها الموضوع فيه إنا. أيوة أنا لازم أخبر المعلم. تحياتي معلم. ولا يهمك، هلا رح اتصل لك فيه وبرسل لك نبضه. مرحبا دكتور. أهلين بادية. أهلين فيك، وينك دكتور ما عم نشوفك؟ لا تقولي لي انك عم تتصل فيني مشان وراء المادة. هلا أكيد اشتقنا لك، بس الدكتور سائد عم يسأل وين صارت المادة؟ يعني تقريبا خلصت، بكره قبل المحاضرة بتكون بالامتحانات. تمام، شو طمني إن شاء الله النجاح نسبة كويسة السنة؟ كأنه قلبك كبير وبتخافي على الطلاب؟ هيك بيقولوا. هيك بيقولوا. دخلك قلبك على كل الطلاب ولا في خيار وفقوس؟ الله يسامحك يا دكتور، توصينا بشيء؟ لا سلامتك، الله معك. مستحيل هالزلمه، الواحد ما بيقدر ياخذ منه لا حق ولا باطل، يعني ما في شيء منه نهائيا. غيرك حكي لي هي القصة مستحيل صدق. يا امجد انتوا بس طلاب، انا لا، انا كبرت على زغر، بصرف على حالي من الترجمة والطباعة احيانا. وابوكي لما كتب فيه تقرير ابو حسام ليش ما دافع عن حاله؟ بهديك الايام كان كثير صعب توقف بوجه تقرير امي، خاصة اذا فتحتك فيها نقاط تساؤل. ايوه، طيب لما طلع من السجن ليش ما رد له اياها؟ يا عيني بابا طلع على فراش الموت. فظيعة، عن جد فظيعة. انا؟ ايه انت، لانه غريب، كيف فيك تتعاملي معه؟ كيف فيك تطلعي بوشها؟ كيف فيك تقولي له صباح الخير؟ ما عم اعرف.
بيقولوا صاير غلط بتصحيح ورقة عنا بالعربي. ومن امتى بيردوا على اعتراضات الطلاب وبيعيدوا التصحيح؟ ما في وظائف وماشي شغل هون، شلون هاي؟ بعرف انك بتحبي الهدوء كثير بالضيعة، بس انا هون بالشام اكثر شيء بحبه هو الزحمة والعجلة تبعه. جدو شوفوا لنا تيتي شو بدها تحلينا. انا بدي افهم ليش حاطط حالك بين الاولاد ما بعرف. هلا بيقولوا الكبير بيحب ياكل حلو مثل الصغار. اساسك شباب بابا ولو؟ بابا كرم وصى الشوفير لما جاب الاولاد من المدرسه يجيب لك نابلسيه بالسمن العربي ليكم بالمطبخ. يا بنتي هذا جوزك اسم على مسمى. يعني سليمان لما جاب الاولاد ما جايب معه حلاوه بالجبن والقشطه كمان؟ ما قلتي لي بابا قوموا لكان جيبوا لنا هون التنتين سوا. يلا جبتوا الشغل لحالكم قوموا. تفضلي. ما ببريها المدة. يلا سخن يلا صب لي انا مالي مفوت. شو بك يا زلمه تلم العروس تيجي بتروح بسرعه؟ وقلت لك لازم نجيب الاولاد اول شيء من عند بيت جدو، بعدين ارجع على البيت حضر محاضره بكره للطلاب. واذا ما حضرت يعني تخرب الدنيا؟ بدك تضحك علي اضحك، بس بحس حالي عم بسرق. وشو ما تسرق دخلك انت؟ وقت الطلاب اموال دوله، خلص بحس حالي عم بسرق بس. يا زلمه والله العظيم ما بعرف كيف عم تفكر. كل شغله بتحطها بميزان، مع انه يعني اختلفت كل الموازين. معك بصدق انه صرت اشتهي المتة، لك حتى بالبيت سالتها لها هذيك المره قلت لها في عندنا متة شيء؟ قالت لي لا من وين؟ شرفك. وانت حبيتني بكابتشينو. مشان هيك ما عم تسمعيني. شوفي ماما ما في شي بس ضجراني. ابوكي طلع يسهر مثل عادته. شو يعني المطلوب هلا؟ تطلعي معي نواحي الشام القديمة على باب توما. لا تقولي لي عند بيت خالتي. مو ضروري، بنروح وين ما بدك. ما بدي. شو جيب لكم يا بابا؟ سنيكرز ولا جالاكسي؟ انا بدي سنيكرز. انا بدي جالاكسي. وانا بدي جالاكسي. حاضر. لو سمحت والله بدي يعني كتر لي السنيكرز شوي. خير ماما. صباح النور. يلا حبيبتي الفطور جاهز. وينه بابا راح؟ لا بس قال لي اذا ناوية تروحي معه استعجلي شوي. ماما اليوم لا تستنوني على الغداء. خير شو عندك؟ اليوم نازلين انا ورفقاتي على السنتر. رح تتغدوا هنيك؟ هذا اولا، وثانيا بعد ما ماما حبيبة قلبي تعطيني ال 25,000 رح اعمل شوبينج. بتفطري بالاول.
تقسيمي الاكل قبل ما تطلعي ولا. انا اليوم ماني جاي على الغداء، ها لا تحسب حسابي. يعني روح انا وحسام على المزرعه؟ روحي بابا خلصينا واللي بخلي سائق يوصلك. ها يلا عبام. لا بابا يلا خلص له لحبيبي يزعل. بلش الهديان من الصباح يا عليم. حبيبي تقوفي قلبي. ثانك يو. باي باي باي. مين؟ لا تفتحي عينيك خلاص، ضينت الكهرباء جاينتكم، مو مثل المعترية اللي ما له حدا. على اساس نحن اللي مو معترين.